يا بسام، خلي المدير عندك يا سيدي. يا خيي انا قلت لهم يقعدوا على بعدين في مودعين اثنين مثلك جوا كمان، انت زربهم. لا بسام طلع واحد، طلعنا واحد، طلع واحد. بدك تروح تجيب المصاري، ما في حدا غير من هيدا الفرقة ليجيب المصاري.